السلام عليكم التلاميذ الاعزاء. عندنا واحد ليكزيرسيس اللي هو ليكزيرسيس 4 دائما في اطار استعداد الفرد المحروس الاول. دونك عندنا ليكزيرسيس كلاسيك عاوتاني كيعطيونا هاد الحاله، كيقول لك ديتيرميني الفا باش تكون هاد لا فونكسيون كونتيني في واحد البوان. بوان هنا عطاونا موانزه، عاوتاني عطاونا هنا فونكسيون قال لك ديتيرميني ا اي بي، تحدد ا و بي، هنا كاينه الا وهنا كاينه بي باش تكون هاد لا فونكسيون كونتيني اون 1. دونك هنايا غادي نعتمدوا على لا كونتينيتي. دونك عندنا واحد دي ديفينيسيون غادي نحاول نذكرهم. اف كونتيني، اف كتكون كونتيني اون ا فوقاش الا كانت الليميت كون اكس تون فيغ ا دو اف دو اكس اكزاكتومون هي اف دو. هادي باش تكون اف كونتيني في واحد بوان. الا كانت كونتيني باش تكون كونتيني ا غوشي ا دغوات، يعني اف كونتيني عاوتاني عندنا اف كونتيني اون ا فوقاش اذا كانت الليميت ادغوات كتساوي الليميت اغوش كتساوي الصوره. فوالا. دونك انا ننطلق اولا، غنطلق من هاد الكونديسيون الاول. مثلا عندنا لا فونكسيون راه كونتيني، دونك كتحقق هذه وكندير نخدم الخدمه ديالي عادي، كنخرج كونديسيون على الفا. يعني شنو هي الالفا؟ عاوتاني هنايا كنخدم عادي وكنخرج كونديسيون على او. دونك هاد ليكزيرسيس هذا راه مهم جدا، وهاد ليكزيرسيس كيتحط لثلاثه ديال الشعاب. دوزيام اني بكالوريا سيونس مات، دوزيام اني بكالوريا بي سي اس في تي، دوزيام اني بكالوريا ايكونومي. دونك هذا يعني كيستهدفهم ثلاثه بهم. الا اللي بغى يتبع هذا الشيء راه مهم جدا. دونك لاحظ معايا غادي نحاول ندير السوليسيون. دونك سوليسيون. دونك ديجا قال لك بور كو اف سوا كونتينيو، يعني ديجا راه حنا عندنا لا فونكسيون راه كونتينيو. اون ا لا ليميت quand x tend vers moins 1 de f de x c'est égal f de moins 1. هادي اللي كنطلق منها ديجا، لان قال لك راه الفونكسيون ديجا كونتينيو، هي تبقى لي شنو هي الالفا. دونك الا كانت هادي يعني غتعطينا ليميت، يعني لا ليميت quand x tend vers moins 1 ديال x au carré moins alpha x divisé par 1 moins x est égal à f de moins 1. f de moins 1 عطاوها لنا هي 1. دونك نمشي نحسب هاد لا ليميت. دونك نحسب لا ليميت عادي تعويض مباشر. موان 1 او كاري موان الفا في موان 1 على 1 موان 1. هادشي ايكال الفا ايكال 1. نمشي نحسب هادي. دونك موان 1 او كاري سي 1 موان الفا في موان 1 هي بلس الفا، هنا موان مع الموان هي بلس، دونك تجينا هي 2 ايكال 1. فوالا. ما عطاتنيش فورمول ديتيرميني، يعني عطاتني هادشي. دونك دو علاش غنحصل؟ واحد من هادي ديالها، يعني 1 بلس الفا كتساوي 2 فوا 1، يعني 1 بلس الفا est égal à 2، يعني الفا est égal à 2 moins 1، يعني الفا égal à 1. فوالا. دونك انا خرجت لا كونديسيون الالفا. يعني قال لك هو شنو السؤال؟ قال لك حدد لي الالفا. يعني تري سامبل هاد ليكزيرسيس الاول باش نفهموا كيفاش نديروها، وبالخصوص ملي كيعطيونا غير في بوان، يعني ما فيهاش ادغوات اغوش، يعني بوان وحده، يعني غنحسبها غير مره وحده كتجي سهله جدا. دابا هادي اللي شويه فيها الخدمه، انتبهوا معايا مزيان. يعني عندنا اغوش اي ادغوات. دونك غنمسح هادي. دونك الثانيه اف راها عندنا كونتينيو ادغوات اي كونتينيو اغوش، وكونتينيو كاع في البوان اللي عطاونا 1، يعني كونتينيو في الان. دونك اون ا جي اي كونتينيو، عندنا جي كونتينيو اون ا يعني اون 1. دو باش تكون كونتينيو يعني الليميت ا دغوات كون اكس تون فيغ 1 بلس جي دو اكس راه كتساوي لا ليميت كون اكس تون فيغ 1 موان جي دو اكس راه كتساوي جي دو 1. فوالا. دونك حنا اولا غنمشيو نخدمو نشوفو الثانيه، نشوفو هادي نشوفو اغوش، سيتادير ليميت كون اكس تون فيغ 1 موان ديال جي دو اكس جي دو 1. دونك جي دو 1 فين غنحسبها؟ لاحظ معايا فين عندي ليغاليتي الفوق. دونك هنا غنحسب جي دو 1 هنا اغوش، غنحسب جي دو 1 هنا لان عندي ليغاليتي، وكنحسب نعوض اكس ب 1. دونك هي جوج بلس ا. فوالا. فين غنحسب لا ليميت اغوش؟ لا ليميت اغوش قلنا اكس صغر، دونك غناخذ الفوقانيه كذلك، سيتادير دونك لا ليميت كون اكس تون فيغ 1 موان ديال 2 بلس ا لا راسين دو اكس c'est égal قلنا 2 plus 1.
فوالا هنا صافي تعوض هذيك 2 بلس ا ايكال 2 بلس ا. دونك غنمشي تحسب دابا هنا بلا ما نديرو هادي نديرو غير جي. اتونسيون نديرو هنا غير جي دو 1 اون ا حسبوا حنا هادي هي اللي كتهمنا. جي دو 1 جي دو 1 غنحسبها الفوق. دونك جي دو 1 هي قلنا 2 بلس ا في لا راسين دو 1 دونك هي 2 بلس ا. فوالا دونك جي دو 1 دونك باش ديجا راه هي كونتيني ا غوش لان هنا غتحسب لا ليميت. حنا دابا شفنا هذه اللي مسكت دونك الا مشيتي تحسبتي حتى الليميت غتجيك هي الصوره نفسها. دونك هنا دابا نحسبوا خصها تكون ادغوات. دونك قلنا عاوتاني عندنا لا ليميت و اكس طونفيغ 1 بلس ديال جي دو اكس راه كتساوي قلنا جي دو 1 يعني كتساوي 2 بلس ا. يعني هذه ليميت فيني. هادشي اللي خصني نعرف ان هذه ليميت فيني. دونك شنو غادي ندير هنايا؟ دونك غنمشي نحسب. دونك ليميت كون اكس طونفيغ 1 بلس ديال جي دو اكس سي ايكال. دونك هي لا ليميت كون اكس طونفيغ 1 بلس ديال 2 اكس او كاري موان اكس موان بي على اكس موان 1. الا مشيت عوضت لاحظ معايا الا مشيت عوضت بواحد جينا هنا 2 موان 1 هي 1 موان بي على اكس موان 1 يعني تجينا نو هي اونتر بارونتيز باش تفهموا 1 موان بي على هذه اللي عوضت تجيني 0. خصنا نعرف واش 0 بلس ولا 0 موان. دونك هنا راه عندي 0 بلس واضحه لان هنا هذه راه بوزيتيف لان اكس راه كبر من 1 هنايا اكس موان 1 راه بوزيتيف. دونك هذه ما غتكونش ليميت فيني وبالتالي لا فونكسيون ما غتكونش كونتينيو. واش عطاونا هنايا؟ قال لك ان لا فونكسيون راه كونتينيو. دونك هذه ما خصهاش تجينا على هذه الطريقه هذه. ما خصهاش تجينا شي عدد على 0 سيتادير يعني الفوق خصني بحال غنعمل كذلك اكس موان 1 باش نختزل بها باش كيتمشي لي داك الزيرو من الموقع. دونك كيفاش غادي ندير؟ غنمشي ندير القسمه الاقليديه. دونك غنقسم 2 اكس او كاري موان اكس موان بي غنقسمها على اكس موان 1. هذه هي لا ميثود. دونك غنضرب هنايا في 2 اكس وكتجي هي موان 2 اكس او كاري. دونك موان 2 اكس هي بلس 2 اكس وغنحسب. دونك هذه 0 وهذه هي اكس وهنا موان بي عاد غنضربو في اكس يعطي اكس هو 1. دونك 1 فوا اكس هي موان اكس حط موان اكس دونك هنا موان 1 هي بلس 1 وغنحسبها تجينا 1 موان بي. يعني شنو عطاتنا هذه؟ لاحظ معايا مسح هذه شنو عطاتنا. دونك المقسوم اللي هو 2 اكس او كاري بلس اكس موان اكس موان بي راه كتساوي اكزاكتومون اكس موان 1 فاكتور دو 2 اكس بلس 1 عاد في زائد الغيست. المقسوم يساوي المقسوم عليه في الخارج زائد الباقي. دابا حنا هادي خصنا تجينا شنو غترجع لنا الليميت ديالنا. دو ليميت كون اكس طونفيغ 1 بلس ديال جي دو اكس غترجع اكزاكتومون ليميت كون اكس طونفيغ 1 بلس ديال اكس موان 1 فاكتور دو 2 اكس بلس 1 بلس 1 موان بي على اكس موان 1. حنا قلنا قبيله خصنا باش تكون هادي ليميت فيني خصني ناخذ هادي خصها تكون مفاكتوريزي هادي غير باكس موان 1 يعني خصني ناخذ هادي ايكالا 0. دونك غنكتبو بور كو la limite quand x tend vers 1 plus de g de x soit finie, il faut prendre donc غادي ناخذو ان 1 moins b égale 0. واضحه لان الا خديتي هذه égale 0 غتجيك هذه فاكتوريزابل غادي تختزل بهذه. دونك هذه سيبوزون هذه 0 دونك غتجيك هنا غتختزل اكس موان 1 مع اكس موان 1 غتبقى لك 2 اكس بلس 1 وتعوض ب 1 غتجيك هي 3 يعني هذه تكون ليميت فيني. فوالا سينو غتجيك ليميت انفيني ولا كانت ليميت انفيني لا فونكسيون ماشي كونتينيو. دونك هو من لي كونديسيون قال لك ان لا فونكسيون راه كونتينيو. دونك ها هو الكونديسيون اللي عندنا هو ان 1 موان بي كتساوي 0. دونك صافي دو ساليت يعني بي كتعطينا 1. دونك حنا لقينا لا كونديسيون على بي. دابا لاحظ معايا شنو عطاونا حاجه اخرى. عطاونا ان لا فونكسيون ديالنا جي دو اكس. لاحظ معايا لا فونكسيون اللي عطاكم لا فونكسيون هي لا فونكسيون راها واضحه 2 بلس ا لا راسين دو اكس والثانيه كانت عندنا هي 2 اكس او كاري موان اكس موان بي على اكس موان 1. دونك هذه هي جي دو اكس وهذه هي جي دو اكس. دونك هذا غير التذكير. دونك هنا قلنا اكس ما بين 0 و 1 وهنا اكس جو بونس كبر من 1 كبر من 1 دونك هذا كبر من 1. دونك دابا هذه خصنا ناخذ هذه ايكالا 0. دونك الا خديت هذه ايكالا 0 يعني بي خصني ناخذها 1
نتابعوا معايا. غادي نمشي لهنايا دو شنو غتولي لنا الليميت اللي واخدين هذه واحد، يعني الليميت كون اكس طون فيغ 1 بلس ديال جي دو اكس، ولات عندنا هي لا ليميت كون اكس طون فيغ 1 بلس ديال اكس موان 1 فاكتور دو 2 اكس موان 1 1 بلس 1 على اكس موان 1. دونك حنا اختزلنا بهذه. دونك شنو بقات لنا هي لا ليميت كون اكس طون فيغ 1 بلس ديال 2 اكس بلس 1. فوالا. دونك هنا غادي نعوض تعويض مباشر. دونك هي 3 دونك هي قالت 3. وحنا شنو قلنا؟ هاد لا ليميت ا غوش ا دغوات خصها تكون كتساوي هي الصوره هي جي دو 1. يعني هادي يعني هاد 3 هي جي دو 1. دابا شنو عندنا؟ يعني 3 راه كتساوي جي دو 1. نظن انها مفهومه، لان علاش هادي باش تكون لا ليميت ا دغوات خصها تكون كتساوي الصوره، لا ليميت ا غوش خصها تكون كتساوي الصوره، ولا ليميت ا دغوات كتساوي لا ليميت ا غوش. دونك هنا جي دو 1 هي 2 بلس ا، دونك هي 2 بلس ا. نخرج كونديسيون يعني الأ شحال كتساوي؟ هي 3 موان 2. نجيب هادي هنا. دونك يعني الأ كتساوي لنا الواحد. فوالا. دونك باش تكون الفونكسيون كونتيني، هاد السؤال شي شويه فيه ديال خصك ترد البال، كتستعمل شويه ديال الذكاء، خصك ترد البال مزيان معاه. دونك باش تكون لا فونكسيون كونتيني خصك تاخذ ضروري ا ايكال 1 و بي ايكال 1. من غير هاد الشيء ما عمرها غادي تكون كونتيني. دونك نتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هاد التمرين، وهاد التمرين واضح وزوين بزاف وكيكون في الفروض. اذا التوفيق للجميع.